السلام عليكم. هنعمل مع بعض النهاردة طاجن المكرونة الجميل ده. يا رب كلنا نجربه بإذن الله يعجبكم. بصوا بعد ما استوى تعالوا نشوف عملناه ازاي. معايا صينية مدهونة زيت او فيها زيت او سمنة. انا كان عندي قطع بانيه قطعتها كده شاورما. نقلب البانيه بتاعي او الشاورما بتاعتي شوية. هي شاورما مش بانيه. بقلب فيه شوية كده. معايا نص معلقة بابريكا. بتدي طعم ولون حلو للأكل. هنزل بنص معلقة فلفل أسمر. اللي مش عايزه حراق أو سبايسي ممكن نخليه ربع معلقة. هشوح الفريخ بتاعتي شوية. معايا بصلاية صغيرة هنزل بيها. هقلب الكمية بتاعتي كده مع بعض. بس كان طعمه جميل جدا. تغيير غير المكرونة اللي بالصلصة خالص. طريقة جديدة للمكرونة زي بتاعت المحلات بالظبط. هو يعتبر طاجن مكرونة. معايا طاجن كده. هنزل بنص كيلو مكرونة. اي نوع مكرونة انتي بتحبيه. انا بفضل المكرونة القلم. انا عاملة صلصة على جنب. حاطة فيها معلقة زيت وطماطم ضربها في الخلاط وسبتها تتسبك على البوتاجاز. بس مش اكتر، مش حاطة فيها حاجة تاني. وحطيت الملح والتوابل بتاعتي العادية خالص. هنزل على المكرونة بقى. انا ما سلقتش المكرونة نية. هنزل باربع او خمس صلصة كده كبار. هقلب المكرونة كده مع الصلصة. هنزل بالفراخ بتاعتي او الشاورما. انا شوحتها حلو جدا. اديت طعم جميل للمكرونة. معايا مية سخنة او مية بتغلي. لو مش عندنا طاجن ممكن نعملها في صينية عادي برضو. اغطي المكرونة كده بتاعتي. بصوا لون البابريكا مع الصلصة مخلية الشوربة بتاعتي عاملة ازاي. هجيب ورق زبدة كده. نحط عليه ورق فويل. اغطي الطاجن بتاعي وهدخله الفرن.
متهيألي وقعت وجبتها تاني. قعد بالظبط تلت ساعة في الفرن على الرف الوسط. بصوا كده بعد ما استوى الطاجن بتاعي كان جميل جدا. اسفل صوت الكلب ده عشان انا بصور بالليل. بصوا الطاجن بتاعي جميل ازاي. عجب الاولاد جدا. لو عجبكم الفيديو ممكن تعملوا لي لايك، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة تشتركوا فيه.